ازيكم يا جماعة، اهلا بيكم في فيديو جديد هنشرح فيه النهاردة التيرافورم موديولز. التيرافورم موديولز انا ما بكتبش فيه تيرافورم مختلف، كل اللي انا بعمله اني بقسم الدايركتوريز اللي فيها تيرافورم فايلز واقدر اكول الموديول اللي انا عايز ابنيه من الروت دايركتوري. خلينا نجيب بروجكت ما يكونش معمول بالتيرافورم موديول عشان نعرف الفرق. البروجكت ده مثلا بيعمل كرييت ل S3 باكيت و IAM يوزر على AWS، استخدمناه قبل كده في الفيديو اللي فات. تعالوا نراجع مع بعض قبل ما نبني نفس الكلام بالتيرافورم موديول. تعالوا نبدأ بالبروفايدر. لو انت ما تعرفش تيرافورم، عشان تفهم الكود اللي هنا ده مكتوب فيه ايه، يا ريت تتفرج الاول على فيديو شرح تيرافورم، هتلاقوا اللينك بتاعه في الديسكريبشن. اول حاجة عندنا هنا البروفايدر، انا بقول له هتستخدم انهي بروفايدر والكريدنشلز والريجون اللي انت هتستخدمها. وبعد كده عندي هنا المين مكتوب فيه كل الريسورس اللي انا هبنيها، يعني مثلا هنا الاس 3 باكيت، وبعد كده هنا الايام يوزر اللي هيروح يبنيه، وهنا عشان يعمل كرييت للاكسس كي، وبعد كده انا هنا بقول له البوليسي بتاعه اليوزر وبكتب له البوليسي في جيسون فورمات. وعندنا هنا الفاريبلز، كاتب له كل الفاريبلز اللي انا محتاجها. واخر حاجه معانا هي الاوتبوت، كاتب له هنا كل الاوتبوتس اللي انا عايزه يطلعها لي بعد ما يعمل كرييت للريسورسز دي. وهي دي الطريقه العاديه اللي بيتكتب بيها التيرافورم. كل التيرافورم فايلز موجوده في نفس الدايركتوري، وانا لما بقول له تيرافورم ابلاي هو بيبدا يعمل كرييت لكل الريسورسز اللي موجوده في المين دوت تي اف، ولو في فاريبلز مكتوبه بيروح يجيبها من فاريبلز دوت تي اف، واخر حاجه بيطلع لي الاوتبوتس من اوتبوت دوت تي اف. طيب لو انا هبني نفس الكلام ده بالتيرافورم موديول هكتبه ازاي؟ تعالوا كده نعمل دايركتوري فاضي ونكتب فيه نفس الكلام ده. انا دلوقتي عندي دايركتوري فاضي اسمه S3 bucket IAM user module. هاجي هنا واعمل جواه دايركتوري تاني وهسميه موديول. انا دلوقتي هبني تو ريسورسز S3 و IAM user، هعمل لكل واحد دايركتوري جوه الموديولز. هاجي جوه الموديولز وهقول له new folder وهسميه S3 bucket، وهعمل دايركتوري تاني اسميه users. هعمل كل دايركتوري من دول اكن هو ده الروت دايركتوري. كل دايركتوري من دول هيبقى جواه المين بتاعه والاوتبوت بتاعه والفاريبل بتاعته. فهاجي هنا جوه الاس 3 باكيت وهقول له new file s3 bucket.tf، ده المين بتاع الاس 3، وعندي الاوتبوت بتاعه، وعندي كمان الفاريبلز. نفس الكلام هيبقى في اليوزرز. هاجي هنا اقول له يوزرز واوتبوت وفارز. في كل واحد من دول هكتب فيه نفس الكلام اللي انا كنت كاتبه هنا في البروجكت القديم. يعني مثلا في الاس 3 هكتب فيه نفس الكلام اللي مكتوب هنا في المين. هاخد الجزء ده كده والجزء ده اللي يخص الاس 3. بعد كده مثلا هنا في الفارز هاخد برضو نفس الفاريبلز اللي انا استخدمتها هنا وهي الفاريبل دي. بعد كده عندنا الاوتبوت، برضو هستخدم نفس الاوتبوت اللي موجود هنا. وبالنسبة لليوزر هعمل نفس الكلام. هاجي هنا في users واوتبوت وفارز. خلينا نعملهم واحدة واحدة عشان ما نتلخبطش. في اليوزر هاخد الريسورس من هنا، وفي الاوتبوت نفس الكلام، وبعد كده في الفارز نفس الكلام.
انا كده مش محتاج حاجة من البروجكت القديم. هحتاج بعد كده يكون عندي تيرافورم فايلز في الروت دايركتوري هي اللي بتنده على الريسورسز دي. فهاجي هنا كده جنب الدايركتوري بتاع الموديول بره خالص، وهيبقى عندي main.tf و output.tf و provider.tf واخر حاجة variables.tf. تعالوا بقى نشيل ده كده عشان ما نتلخبطش. فاذا تيرافورم موديول بيتقسم بالطريقة دي. في الروت دايركتوري بيبقى عندي نفس الفايلات provider ومين واوتبوت وفاريبل، وبيبقى عندي دايركتوري لوحده كده اسمه موديولز، وبضيف جواه كل ريسورس عايز ابنيها في دايركتوري لوحدها. وهيعرف ده هيفرق معانا في ايه كمان شويه. البروفايدر عندي هنا ما بغيرش فيه حاجه، بيتكتب فيه نفس الكلام. ولو انا عندي variables مستخدمها هنا هضيفها في الفاريبلز برضو ما فيهوش اي اختلاف. كل ده لحد دلوقتي احنا ما كتبناش حاجه جديده، احنا بس غيرنا تقسيمه الدايركتوريز. الجديد اللي انا هكتبه جوه مين واوتبوت. لو جينا كده جوه مين، هنا بقى انا عايز اكريت موديول يروح يبني لي ريسورس من الريسورسز دي. فهاجي اول حاجه اقول له موديول، وهدي له اسم. تعالوا نقول مثلا S3، وهقول له هنا source equal، وبين دبل كوتيشنز هكتب له هنا الباث بتاع الدايركتوري ده دوت سلاش. بما اننا واقفين في نفس الدايركتوري ادخل جوه موديولز وبعدين S3 باكيت. وبكده هو عشان يبني لي الموديول ده هيروح داخل جوه الدايركتوري ده، وهيتعامل معاه كأن هو ده الروت دايركتوري بتاع تيرافورم. هيبني ريسورسز من هنا ويجيب الفاريبلز من هنا ويطلع لي الاوتبوتس من هنا. بس كده انا مش محتاج ازود حاجه تانية. دلوقتي عايز ابني ريسورس كمان، هقول له موديول، ويهدي مثلا الريسورس دي اسم users، وهقول له هنا source equal وبتوين دبل كوتيشن الباث بتاع الدايركتوري. طيب في الاوتبوت، في الطبيعي الاوتبوت بيتكتب كده، عندي value وعندي description. هدي مثلا هنا للاوتبوت ده اسم، هقول له مثلا S3 bucket name. هكتب بقى الفاليو بتاعته ازاي؟ لو جينا هنا فتحنا المين عشان يبقى جنبنا هنا، وفتحنا برضو الاوتبوت بتاع ال S3 bucket، خلينا نقفل ده كده وده كمان. طيب انا هنا هقول له موديول دوت، انا عايز انهي موديول؟ عايز الموديول اللي اسمه S3 اللي انا كاتبه عندي هنا في الروت دايركتوري في المين دوت تي اف. اسمه ايه؟ اسمه S3. فعايز الموديول بتاع S3. ففي الحالة دي هو هيدخل جوه الدايركتوري بتاع S3 bucket. طيب الاوتبوت ده اسمه ايه؟ اسمه هنا S3 bucket ID. فهاخد الاسم بتاع الاوتبوت وهضيفه هنا بعد الدوت، هقول له دوت S3 bucket ID. فاللي بكتبه في الاوتبوت اللي مكتوب في الروت دايركتوري كل الحكايه ان انا بقول له روح هات لي الموديول اللي اسمه S3 وطلع لي الاوتبوت بتاعه اللي اسمه S3 bucket ID. طيب احنا عندنا اوتبوت تاني، لو خدنا نفس الكلام ده كده كتبناه هنا، تعالوا مثلا ده نسميه S3 ARN. انا ممكن على فكرة اكتب نفس اسم الاوتبوت اللي مكتوب هنا، بس عشان ما نتلخبطش غيرت الاسم عشان تعرفوا ان ده ملوش علاقة بده. نفس الكلام موديول S3 هات لي الاوتبوت ده. لو جينا نكمل الاوتبوتس بتاعة اليوزر،
هاجي هنا، تعالوا مثلا نسميه ده هنا يوزر نيم برضو. المرة دي انا عايزه يجيب لي الاوتبوت بتاع موديول اسمه يوزرز اللي هو ده، واسم الاوتبوت user underscore name، وهكذا في باقي الموديولز. لو خدتوا بالكم هنا في الاوتبوت اللي جوه اليوزر موديول عند السيكريت اكسس كي ده هنا sensitive true، عشان بعد ما يعمل create ما يطلعليش السيكريت اكسس كي بره كده في التيرمينال، بيروح يضيفه في التي اف ستيت فايل. فلازم اعمل نفس الكلام هنا. انا كده خلصت كتابة التيرافورم موديول. خلينا نجرب كده ونعمل تيست. هاجي هنا اقول له تيرافورم init. تعالوا نجرب كده تيرافورم بلان. تمام، كل الاوتبوتس اللي انا حطيتها هتبان بعد ما يتعمل create، والسيكريت اكسس كي sensitive value. تعالوا نعمل terraform apply dash auto dash approve. زي ما انتم شايفين اتعمل create وجاب لي هنا الاوتبوتس. ادي الاكسس كي، وادي ال S3 ARN، واسم ال S3، وده السيكريت اكسس كي. لو جينا هنا فتحنا ال TF state file هنلاقي السيكريت اكسس كي هنا. ولو انا عايزه في التيرمينال ممكن اقول له هنا terraform output secret access key، هيظهر لي هنا في التيرمينال. وحتى لو انا عملت كلير مثلا او قفلت التيرمينال وفتحنا التيرمينال تاني والاوتبوتس كلها راحت، مجرد ما هعمل تيرافورم اوتبوت تاني هلاقي الاوتبوتس ظهرت لي تاني. كل الكلام اللي احنا كتبناه هنا في الموديول لو انا حبيت ادور عليه على جوجل وكتبت مثلا تيرافورم موديول AWS S3 باكيت، لو دخلت جوه اول لينك ده هلاقي التيرافورم موديول مكتوب هنا، وفي ديتيلز تانية ممكن استخدمها في التيرافورم موديول. نفس الكلام في اليوزر، هيوريني هنا ازاي استخدم التيرافورم موديول مع الايام يوزر على AWS. كل اللي احنا شرحناه النهارده ده هتلاقوه موجود على الريبوزيتوري بتاعتنا DevOps Tools Documentation جوه تيرافورم AWS، وهتلاقوا هنا الموديول اللي احنا بنيناه دلوقتي S3 Bucket و IAM User موديول. استنوني في فيديو جديد نشرح حاجة جديدة. أتمنى تكونوا استفدتوا. شكرا جدا، مع السلامة.